هي الفته بسمنه يا غالي، هي نعمل لها السقه من تحت عشان الخبز يكون سخن، يكون سخن من فوق ومن تحت. هي تكون نعمل لها تحريكه. نرجع ننزل عليها بالحمص. يا سلام. هاي برضو يا غالي. ننزل عليها الخبزة. السمنة صارت جاهزة. يا سلام. هي اللي بيحب حمص ناعم او المسبحة مع سمنة كمان بتطلع كثير طيبة.